السلام عليكم أصدقائي نجمة. مرحبا بكم في حلقة جديدة ديال العملات الرقمية. اليوم غادي نهضروا على واحدة من أشهر عملات الميم اللي داروا الباز في عالم الكريبتو. بيبي PEPE. هاد العملة دخلات بقوة للسوق في 2023 وولات موضوع نقاش عالمي بين المستثمرين، خصوصا أنها قدرت توصل قيمة سوقية خيالية في عام واحد فقط. أصل العملة وقصتها: بيبي ماشي عملة عادية، هي مستوحاة من شخصية انترنتية معروفة بزاف، بيبي ذا فروغ، ضفدع، اللي كانت رمز ثقافي في المنتديات والميمز. هذه المرجعية خلات الناس يتبنوها بسرعة، خصوصاً جيل جديد اللي كيحب عالم الميمز والتحديات. العملة مبنية على شبكة إيثيريوم، وهادشي كيخليها تستافد من الأمن والسيولة ديال إيثيريوم. المميز فيها هو أنها ما دارتش ICO، عرض أولي، يعني ما كانش بيع مباشر للمستثمرين، بل العملة توزعت عبر التداول الحر. هذه النقطة كتزيد تعطيها نوع من الشفافية. الإنجازات والأرقام: في أوج شعبيتها، القيمة السوقية ديال بيبي وصلت حتى ل 3.9 مليار دولار، صاروخ. هذا الرقم كيبين القوة ديال المجتمع اللي وراها هاشتاج بيبي آرمي، واللي كيدعمها من خلال حملات تويتر، ميمز، وتداولات ضخمة يومية. حجم التداول ديالها كان مرات كيتجاوز 500 مليون دولار في النهار، وهذا شي دليل على النشاط الكبير. العوامل المؤثرة في السعر: الدعم المجتمعي، كل ما زاد الحماس والميمز والانتشار على الشبكات كيزيد الطلب على العملة. التقنية الحرق burning، جزء من العملات كيتحرق بانتظام، يعني العدد الكلي كيقل، وهنا العرض كيهبط والطلب يقدر يطلع السعر. تحركات السوق الكبرى: إذا طلع BTC و F كيكون تأثير إيجابي على عملات الميم حل بي. المضاربة: بزاف الناس كيشريوها على أمل الطفرات السريعة، وهنا التقلب كيولي عالي بزاف. التوقعات لسنة 2025: بعض المحللين كيتوقعوا يوصل السعر حتى 0.002 دولار نجمة، اللي غادي يكون قفزة هائلة مقارنة بالسعر الحالي. توقعات متوسطة كتقول أن السعر يقدر يبقى بين 0.005 دولار إلى 0.001 دولار في حالة السوق كان مستقر. أما في سيناريو متشائم، إذا فقدت بيبي الدعم المجتمعي، ممكن ترجع لأثمنة ضعيفة بزاف، حيث عملات الميم كتعيش بزاف على الهايب. المخاطر: تقلبات قوية، ممكن تشوف العملة طالعة 200% في نهار وهابط 50% في النهار الموالي. غياب مشروع اقتصادي حقيقي: عكس عملات عندها تقنيات أو حلول، بيبي كتعيش على القيمة المجتمعية. المضاربة المفرطة: اللي كيغامر بمبالغ كبيرة ممكن يخسر كل شيء في حالة انهيار. نصائح للمستثمرين: ديما دير DYOR، يعني Do Your Own Research، عامل لساني. ما تستثمر أكثر من اللي تقدر تخسره. حاول تفرق بين استثمار طويل الأمد وبين مضاربة قصيرة. راقب دائما أخبار هاشتاج إيثيليوم وهاشتاج BTC، حيث عندهم تأثير مباشر. الخلاصة: بيبي اليوم ماشي غير عملة، ولكن ظاهرة ثقافية مالية. سنة 2025 ممكن تكون فيها فرص ذهبية للمضاربين، ولكن خاص وعي كبير بالمخاطر. مستقبلها رهين بمدى استمرار بيبي آرمي في الدعم ديالها وبالظروف العامة للسوق. الختام: إخواني وأخواتي، يدا يزنن، نتمنى هذا الفيديو يكون فادكم وأعطاكم فكرة واضحة على مستقبل بي. ما تنسوش تدعمونا بلايك، إعجاب، سبسكرايب، اشتراك، وفعلوا الجرس باش توصلكم الحلقات الجاية. اكتبوا لي في التعليقات، واش كتظنوا أن بيبي غادي تولي بحال دوج أو شيبا، ولا غادي تبقى غير موجة عابرة؟